أي أن النار أمر عظيم، لأحد الأمور العظام، إنها لإحدى الكبر. كيف لا تكون النار إحدى الكبر؟ والله قد أمر بها 1000 يوم حتى ابيضت، و1000 يوم حتى احمرت، و1000 يوم حتى اسودت. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لو أن رجلا من أهل النار في مسجد هذا ومعه 100,000 أو يزيدون، لو أن رجلا من أهل النار في مسجد هذا ومعه 100,000 أو يزيدون، فتنفس نفسا واحدا، أي أخذ شهيقا، أي أخذ شهقة وأخرج زفرة، قال: فتنفس نفسا واحدا لاحترق المسجد ومن فيه. لإحدى الكبر. كيف لا تكون النار إحدى الكبر؟ والله قد أخبر أن الكافر في النار أن ضرسه كجبل أحد، وأن المسيرة ما بين شحمة أذنه ومنكبه مسيرة 700 عام. كيف لا تكون؟ وناركم هذه التي توقدون، وهي التي تأكل الأخضر واليابس، تلين الحديد وتذيب الرصاص وتزيل الجبال وتغير الأحوال وتبدل الجلود. هذه النار التي نراها في دنيانا قصف ورعد وضرب لا يطفئها، ولو جاءت النار وانتشرت لا يوقفها إلا الله. ناركم هذه التي توقدون جزء من 60 جزء من حر نار جهنم. إنها لإحدى الكبر، إنها لإحدى الكبر. قال الله: يا جبريل انظر النار وما أعددت فيها لأهلها. أتى جبريل النار فرآها وما رأى فيها، وإذ بها يطوي بعضها بعضا ويأكل بعضها بعضا. فعاد جبريل إلى الله قال: يا رب وعزتك ما أظن أن يسمع بها أحد فيدخلها، ما أظن أن يسمع بها أحد فيدخلها. ثم أمر الله بالنار فحفت بالشهوات، ثم قال الله: يا جبريل انظر النار وما أعددت فيها. فأتى جبريل النار وقد حفت بالشهوات، ثم عاد إلى الله. قال الله: وما رأيت؟ وهو أعلم بما رأى. قال: يا رب وعزتك ما أظن أن ينجو منها أحد، وعزتك ما أظن أن ينجو منها أحد. إنها لإحدى الكبر، لإحدى الكبر، لإحدى الكبر. نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. قال ابن القيم: السائرون إلى الله على طريقهم إلى الله هم 2 لا ثالث لهما، والواقف البتة إما سائر إلى الأمام أو مترق فوق، وإما عائد خلف أو مترذل إلى أسفل. فاختر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. عباد الله، هذه السلسلة والتي أسميناها بما سمعتم من آية قول الله: لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر، إنما أردناها لعلاج مرض خطير فتاك، مرض خطير مردي، مرض خطير مهلك، ألا وهو مرض الفتور. يقول العلماء: والفتور مرحلة بين مرحلتين، بين الجد والاجتهاد والالتزام والاستقامة، وبين الانتكاس والانحراف. اسمع ماذا